فيك قمور. اوف، شنو ما غيرت قمور؟ الريال دائما قبل لا يجي له ياهل، لما تقول له فكرة الياهل، رايك ياهل، ما يتحمس وايد. ما يحس فيها الا بوقتها. يعني يجي له ياهل خلاص ياخذ كل عقله. انا هذا اللي صاير فيني. انا وملكه عادي نطلع ساعتين، موضوعنا كله قمور، ونرجع البيت. يعني ماكو اي سالفة صارت لنا. تقومها مرات من النوم؟ ملك قمور؟ مستحيل اسمح بهذا الشيء يصير، ما يكون تسمح. على الباب، الله يخليك، الله ماسكة يخليك، الله السكين. يخليك، مستحيل. تخاف منك. انا ما يصير.